Azul fellawen. Donc j'ai voulu تحيا رزاق. شفت une vidéo تاع واحد, il a publié une vidéo ويقول لك يناير les origines تاعو ماشي الاخر ششناق, كذب في كذب, شغل حرام, et cetera et cetera et cetera. وهذا اللي حاسب روحو اعلامي عربي, اللي حاسب روحو c'est un journaliste, monsieur نوردين ختال, دار une vidéo في مصر وبدا يقول باللي هذه في هذه, باللي كذب في كذب, ششناق ما كانش منها, et cetera et cetera. انت اللي راك حاسب روحك اعلامي ولا انت zéro, انت صفر, انت tu es un con. روح عاود قرا باش تولي اعلامي. انت صفر. ما انتوما bon بيك انت اللي ديت اللي راح تبهدل العرب هكذا, parce que انت t'es un Arabe. بيك انت, انتوما العرب درتو zéro وريحتو فيه. Vous avez inventé le zéro وريحتو صفر هكذا. روح عاود قرا وروح عاود شوف التاريخ باش تهدر, باش تقدر تهدر على يناير, et pour parler de يناير et pour parler de nos traditions, de nos coutumes اللي كانوا مجدادنا وجدادنا وحاربنا عليها وما زالنا الحمد لله ما زالنا on les pratique. نتوما واش ديروا؟ نتوما يلحق رمضان, رمضان احنا, نتوما يلحق رمضان vous chiffrez les prix au lieu تصدقوا, شهر الرحمه يسموها, au lieu تصدق وتمد للناس وكذا, vous augmentez les prix. C'est vous, c'est vous الفتنه. نتوما العرب اللي جابوا, اللي جبتوها لهنا البلاد الشمال افريقيا. نتوما اللي جبتوا الكذب, نتوما اللي جبتوا الفتنه, نتوما اللي جبتوا كاع القتل, نتوما اللي جبتوا كاع الاعمال اللي ماشي مليحه. الاسلام ماشي هذا هو. نتوما جبتوا الاسلام ماشي هكذا يقول الاسلام. حنا عندنا قبل بالك ما يجي الاسلام هذا, on est déjà musulmans حنايا. الاسلام نزلوا ربي على الجاهلين اللي كيما نتوما باش تتسقموا تولوا عباد, باش تتسقموا تولوا يكون عندكم شويه رحمه, شويه انسانيه, تكونوا شويه au moins humains, des humains, parce que vous êtes pas des humains. باش نقولها لك انايا, نتايا ماشي بنادم. نتايا t'es pas classifié باش تكون un être humain اللي نقدروا نسمعوا لك تهضر وتفتي وتقول وتقول يناير وماشي هذه. واش درتو؟ حنا في يناير qu'est-ce qu'on fait؟ نصدقوا, نلموا, نجيبوا, نذبحوا كاع, نذبحوا نذبحوا الدجاج, نذبحوا كيما يقولوا يزقار, نزلوا يزقار, نزلوا عين نفرقيتن ذي الدار, نفرقيتن وين يخمن يمكلي, وين يخمن سكسو, اللي دار طعام يمدوا الجيران واللي دار. هذه هي الصدقه, صدقه. حنا في يناير نصدقوا. ما راناش نعبدو كاش اله اللي ما يكزيستيش, ما راناش نعبدو كاش عفايس اللي ما on fait pas du mal, on fait pas du mal. انت يا دركا تجي تفتي, زعما تجي دير, روح دير التاريخ, روح دير, روح روح شوف التاريخ, تاريخ تاع راك تتبع. روح روح بعدت نتايا, بعدت سيد زعما تلعبها قمه, بعدت رحت ليناير avant Jésus-Christ, avant Jésus-Christ, وتروح لوين وين ما تقدرش. نتايا ما راكش classifié وين باش تروح وين ما تقدرش, ما تعرفش même pas déjà كي تعرف تهضر الامازيغيه ولا تهضر القبايليه اللي نفهمك باللي tu as fait des recherches sur ça وتقدر tu peux classifier ça comme les بالك نعطولك شويه واسمو باش نمنوك. يا سي محمد, باش تهضر هكذا على un événement national, والحمد لله تمازيغ راهم يمدوا, يستعرفوا بها, بداو يستعرفوا بها, وان شاء الله elle sera langue officielle et reconnue. وان شاء الله يناير يولي jour férié, un jour, une journée كيما تصح لنا وين c'est un jour férié, يولي reconnu et il y aura beaucoup d'autres événements qui seront reconnus. Il y aura des événements وين ماتوا des الناس اللي حاربوا على اللغه هذه. Il y aura ان شاء الله l'événement, il y aura une journée nationale تاع بزاف des chanteurs. Il y aura des journées nationales تاع بزاف des événements اللي صراو في الجزائر هذه، اللي صراو في l'Algérie. حنا حاربنا باش تكون une Algérie démocratique. نتوما تدخلوا في الفتنه وتدخلوا في الكذب، تدخلوا في الاخر باش pour déstabiliser les Algériens، باش تفرقوهم على اصلهم. علاش بصح هذه؟ Vous êtes jaloux que nous, on est propriétaires, qu'on est les premiers de ces terres. نتوما جبتوا الاسلام العرب. نتايا qui te considères arabe، رحت جبت اللي جاو كيما انت مثولك، جاو جابوا الاسلام. ماشي نيتهم يجيبوا الاسلام، parce que كنتوا عايشين في الصحراء والاخر، جيتوا لهنا لقيتوا les quatre saisons، لقيتوا كاع كلش bien. كملتوا رحتوا للمروك وكملتوا لوسمو، لحقتوا l'Espagne، لقيتوا الشراب والنساء والغناء ونسيتوا كاع الاسلام هذاك اللي كنتوا جايبينه. وحاوزوكم après، حاوزوكم في l'Espagne، حاوزوكم وليتوا لهنا كي الكلاب واستقريتوا لهنا في الجزائر. حنا نعرفوا l'histoire، on connaît très bien l'histoire de ce pays، on connaît les Arabes اللي راهم يهضروا عربيه في البلاد هذه، منين اصلهم وكيفاش جاو وكيفاش صارت لهم باش يريحوا لهنا. Mais ça veut pas dire qu'on est raciste، on accepte، mais حنا qui devrait accepter، qui devrait vous accepter. ماشي نتوما اللي لازم تقبلونا، حنا اللي نقبلوكم، parce que nous, on était ici avant que vous venez, vous. قبل ما تجو وتجي تفتي على des traditions اللي كنا حنايا on les pratiquait avec modestie، avec اللي ما فيهاش عيب ولا فيها راناش نديرو عفايس ماشي ملاح في يناير. وتجي زعما باش ت prouver، ما عجزت ما والو، رحت l'Égypte باش ت prouver لنا راني مور المتحف تاع وين رمساس والاخر. والله غير نتايا قسما بالله رحت داوي ولا روح لكاش سبيطار، parce que t'es pas normal. والله العظيم غير راني انا اللي راني نقولها لك، ما راني اعلامي ما راني والو، ما انا نقولها لك، t'es pas normal نتايا. غير روح شوف، parce que راك غلط، راك faux، راك حاكم طريق vraiment fausse. تروح au lieu تروح روح شوف prouver على الامير عبد القادر تاعكم واش دار كي باع رب البلاد هذه في les années فوسمو، وتقولوا c'est un héros، درتو la statue تاعو في الجزائر في Alger centre. روح شوف les conneries اللي درتوهم les يا ودي انتوما حبيتو تجهلونا، انتوما حبيتو تجهلونا، parce que vous savez que حنايا les Berbères، حنايا les Kabyles، on a une tête vraiment، on est bien، mais كي نولو ça va pas، نولو ça va pas. تما نتايا حبيت تجهلني ولا تجهل كاع الناس كيما انايا. روح يا فتح يا رزاق، واحد ينوض مازال ما غسلش وجهه يدير une vidéo comme ça، parce que خذيتها هنا الداخل. يا صاحبي روح عاود واسمو، روح عاود قرا، روح عاود. شفت le débat تاعك مع مصطفى معزوزي واحد الوقت، رخصك، ما t'as aucun niveau، t'as aucun niveau، t'as aucun niveau. انت zéro، انتوما inventيتو zéro، تبقاو في ال zéro. و viveتقبايليت، vive يناير، vive مازيغن، et vive معطوب الوناس رحمه ربي. تنمرت نون.